زارني التاريخ في بيت القصيد، وعلى حروف القافية قعدنا سوا، بيده شايل قائمة ويقرأ لي راد، وقلت له لا اشرب قبل كل شي قهوة. طبع المعزب يشب الضيفة نار، وانت ما جابك علي غير الضوء. انطيته فنجان وعلى الغبرة رجاه، وقلت له مقضية وشرب لي مرتوى. قال لي هاي الورقة تقراها أريد، وراح تعرف غايتي من المحتوى. الورقة بيها هواي مذكورة رجال رجال، لكن كلها دون المستوى. الجايات هواي واليوجع قريب، والله لقلبها قلب على السفر. قال لي ذول الخانة وبلادك وليد، رجال خانت وانت للخاين دوا. قيمة راح انطيهم وهم الشريف، البيهم مزبلتك القدر انزوى. ياهو مشعان العلي اكتب تريد، القض عمره يميل ما مال الهوى. الباح شبان الزوية كم رخيص، وخلى قلب جبورنا بنار انشوى. لو من الثاني عض الشعبة وثيق، اتحد راية فارس الغبر انضوى. كان ضابط يكتب ويذبح شباب، وبالاستخبارات حد فقره شوى. هذا اصلا عيب اسوي له اعتبار، القافلة شهمها اذا كلب وعوى. اللي ويزش دعوة منطي قيمة هيج، منين هذا وشنو اصله ومن هو؟ كاتب المصلاوي باطل عمي، هاك اللقب شيله بسرعة نقص نينوى. خالد الملا عجب رابع يصير، هذا كون كتبه بعد البسملة. مين موضوع اللي يبيع اهله رخيص، وبعد ما تفضحه عليك انت تسحله. وجرب كلينس اخاف في مسخديك، وروح شمره بساح بقرب مزبلة. الصميدع مهدي مفتح للديار، وكلب ايران الوفي بهالمرحلة. انا اللي مخبلني مفتي شلون صار، يبلع بريجه يظل من تساله. انا اللي مخبلني مفتي شلون صار، اللي يبلع بريجه يظل من تساله. عوفه يا تاريخ، هذا انسان عار، كان لجدر بيك ان تتجاهله. حميد الهايس اهل خايس حميد، ابو رغال السنة الله ينعله. شقد شفت غمان ما لحقوا حميد، من شعر راسه قدر لي اسفله. هذا ابو البعران من يصدق يموت، الصدق لو صدر عفو ما يشمله. وعادي يا تاريخ خل خلقك طويل، هواي عندنا شباه من هالشاكله. انت بس حب لي صبر، ثق ما اعوف بشر ممن تاجر بدينه وهلا. الجايات هواي واليوجع قريب، والله لقلبها قلب على السفله، والله لقلبها قلب على السفله.